أهلا وسهلا فيكم. كثير مرات لما نحكي عن علامات تقدم سن البشرة وعن التجاعيد والفاين لاينز وغيرها نتوجه للحكي عن الكريمات أو البلاستيك سيرجري، عمليات التجميل أو البوتوكس أو الفيلر وغيرها. قليل ما نحكي عن إشي مثل التنفس، كيف ممكن طريقة التنفس تأثر على الجلد وتأثر على نضارته وحيويته. هلا التنفس بيجي نوعين، في الطريقة الصحيحة للتنفس وهي التنفس من الأنف، وفي الطريقة الخاطئة اللي هي منتشرة أكثر من ما نحن بنتصور وهي التنفس من الفم. كيف ممكن يأثر هذا الإشي على بشرتنا؟ في مركب كتير مهم بالجسم اسمه النيتريك أوكسايد. مركب النيتريك أوكسايد بينفرز لما الإنسان يتنفس من أنفه، لأنه في كمية كبيرة منه بتعتمد على التنفس من الأنف وبتعتمد أيضا على الجيوب الأنفية. هذا المركب كتير مهم بوظائف حيوية كتيرة بالجسم، بالتنظيم الهرمونات، بضغط الدم، بغيرها من الوظائف اللي كتير أساسية بحياتنا. بس اللي بيهمنا اليوم هو وظائفه مع الأوعية الدموية. المركب هذا بيخلي الأوعية الدموية أكثر مرونة وبيسمح لها بالتوسع بالطريقة الصحيحة والطريقة الصحية. توسع الأوعية الدموية ومرونتها بيخلي الدورة الدموية كلها الواصلة للجلد بكل أنحاء الجسم تكون أحسن وبطريقة أفضل. هذا الإشي بيخلي البشرة تكون أكثر نضارة وأكثر حيوية، وبقلل التجاعيد وبقلل الفاين لاينز اللي ممكن تظهر مع تقدم العمر. التنفس من الفم ممكن يحرم الإنسان من كمية كبيرة من هذا المركب اللي هو النيتريك أوكسايد، وبالتالي تفقد الأوعية الدموية مرونتها، وبالتالي هذا الإشي رح يظهر على وظائف كتير حيوية بالجسم. كتير منكم ممكن يتساءلوا إنه كيف الواحد ممكن يعرف إذا هو بيتنفس من أنفه أو بيتنفس من تمه. هلأ بداية ممكن الواحد يطلب من البارتنر أو أي شخص بينام معه بنفس الغرفة إنه يراقبه، وبتبين معه إذا هو بيضل فاتح تمه خلال النوم، فبالتالي بتبين إنه هو بيتنفس من فمه خلال النوم. ممكن برضه خلال النهار الأشخاص عند الدراسة، عند ممكن متابعة التلفزيون أو أي أكتيفيتي الواحد بيكون بيعملها، إنه يكون برضه الفم مفتوح. هذا دليل إنه الشخص بيعتمد بشكل كبير على التنفس من الفم عنده. هلا في طرق أخرى حتى الواحد يكتشف إذا إنه هو بيتنفس من فمه، حتى لو كان ما في حدا بيقدر إنه مثلا يتابعه خلال النوم ويأكد له هذا الإشي، إنه الواحد يشوف شو الأعراض اللي بتتلازم مع التنفس من الفم، ويشوف إذا كانت متوافرة عنده هاي الأعراض أو نسبة كبيرة منها، بيكتشف إنه هو بيتنفس من فمه. الأعراض اللي ممكن الواحد يعاني منها، ممكن يعاني من الشخير، ممكن يعاني من التعب والإرهاق خلال اليوم لأنه ما عم بينال قسط كافي من النوم أثناء الليل، أو مثلا ما عم بينال نسبة أكسجين عالية أثناء الليل لأنه طريقة تنفسه مش صحيحة. فممكن زي ما حكينا الشخير، ممكن إرهاق، تعب، نعس، ممكن يصير في سواد حوالين العيون. برضه هذا زي ما حكينا بيأثر على نضارة البشرة، يعني صار في عاملين بيأثروا على نضارة البشرة. ممكن الواحد يحس لما يستيقظ انه في جفاف بالفم، في رائحة فم كريهة، في التهابات باللثة مع انه الشخص عم بحس انه هو عم يعتني، في تسوسات برضه مش مبررة. هاي كلها بتدل انه الشخص طول ما هو نايم فاتح تمه، فبصير في جفاف، كمية البكتيريا والجراثيم اللي بتدخل على الفم بتكون برضه اكبر. هذا كله بيعطي انديكيشن انه انت عم تتنفس من الفم اثناء نومك. طرق العلاج لهاي المشكلة، اول اشي انه يكون في تشخيص صحيح للحالة. التنفس الفموي مش دائما بيكون بس مشكلة عرضية انه الشخص متعود يتنفس من فمه، لا، مرات بيكون في انقطاع بالتنفس، انقطاع تنفس انسدادي. هاي مشكلة صحية كتير كبيرة، برضو طبعا إلها حلول، بس لازم يكون الواحد يعرف إذا كانت هاي المشكلة عنده مقترنة بهاي المشكلة. برضو نفس الإشي ممكن إنه تكون مشكلة التنفس الفموي مقترنة بمشكلة بالمجرى التنفس الأنفي، يكون في احتقان، يكون في انحراف بالوتيرة، يكون في تضخم باللحميات. فنحن بنحب نعمل تشخيص عشان نعرف هاي المشكلة وين أساسها. لما نحل السبب الأساسي أو نعرف شو السبب الأساسي، نلجأ للإشي اللي هو كسر عادة التنفس الفموي. كسر عادة التنفس الفموي نلجأ لها طبعا بس نكون حلينا مشكلة مجرى التنفس الأنفي أو حلينا إيش كانت المشكلة السبب الرئيسي. وهي كسر هاي العادة كتير رح يكون سهل، رح يتم بطريقتين. الطريقة الأولى رح يكون في عنا زي جهاز فموي. هذا الجهاز الفموي بيلبسه الشخص تقريبا ل5 أشهر أو 4 أشهر لبين ما تنكسر العادة. طبعا ممكن الواحد يستخدمه من عمر 4 سنين لأنه مرات عادة التنفس الفموي بتظهر على عمر كتير صغير، وممكن لأشخاص برضه بأعمار كبيرة. الجهاز إيش الهدف منه؟ إنه يعمل زي سيلينج أو إغلاق للمجرى التنفس الفموي، فبالتالي الشخص رح يبلش يتعود
على انه يتنفس من انفه. ثاني اشي اللي هي اشي بسموه المايو فانكشنال ثيرابي، وهي عبارة عن تمارين. هاي التمارين تشبه أي تمارين رياضية بس مخصصة لعضلة اللسان، للشفايف، للخدود، لكل عضلات الوجه والفكين. تمارين كتير سهلة بنمارسها لمدة ربع ساعة صباحا، ربع ساعة مساء، وبتتغير كل أسبوعين. طبعا نحن عنا جلسات، هم 6 جلسات، كل أسبوعين بتكون جلسة. تمارين كتير سهلة كتير بسيطة، بس التزام الشخص فيها رح يعطيه نتائج كتير منيحة. وتمارين كتير سهلة بنطبقها بالعيادة، وبنصير برضه نتواصل مع المريض انه يطبقها لحاله بالبيت، لانها هي يعني كتير سهل انه الواحد يعني مش بحاجه انه حدا to guide him through it، يعني بيقدر يعملها. وممكن اطفال من سن ال4 سنين زي ما حكينا واكثر انهم يطبقوها ويتعودوا عليها لوحدهم. بالنهايه اهم شيء الواحد يعرف انه دائما الاشياء اللي نحن بنحاول نوصلها اشياء بتحسن من حياه المريض، بتحسن من حياته بشكل كتير كبير، بغنى عن الدكتور، بغنى انه يضل يراجع الدكتور، بغنى انه يضل مثلا يستخدم الفيلر والبوتوكس والادويه والكريمات وغيرها. هاي الاشياء بتحسن من عضلات المريض، طريقه تنفسه، يعني بس بده هو جايدنس انه يبدا بالطريق الصح، وبالنهايه بكمل الطريق لحاله. كل الوظائف الحيويه بالجسم رح تنعدل بمجرد انه بلش يتنفس بطريقه صح. نحن بالمركز الاوروبي لطب الاسنان في عندنا قسم متخصص بتصحيح طريقه التنفس، سواء عند الاطفال او عند كبار السن او عند الشباب. اي استفسار عندكم ممكن انكم تتواصلوا معنا، ومعكم الدكتورة ضحى، وشكرا.